وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم. ونعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب رب اغفر لي يا رب. اي والله يا رب. ولوالدي الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. يا رب يا رب يا رب يا رب. تزيد الظالمين. بخبي عم برات تجاش لنا. يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا.